واش الخوت صباح الخير عليكم، لاباس مزيانين بخير؟ كيف نتوما هانيه؟ واش بكم مبروكه؟ جبرتونا اليوم ما شاء الله ان شاء الله. وصلنا البارح ارتحنا شويه، اليوم جبرتونا تمشيو واحد البلايص هنايا واعره بزاف. تبعوا معنا في اليوم، شوفونا نمشيو ليله ان شاء الله يعجبكم الفلوق، شي حاجه واعره ان شاء الله تعجبكم. جبرتونا ماشي في الطريق، والله في دارنا دابا ماشي ان شاء الله نوصلوا بخير وعلى خير. شوفوا الخوت وصلنا دابا احنا في بليسيا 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 بليسيا. عرفتونا عاودنا لواحد البلايص واعره كنقولوا، ما نمشيو نشوفوها مع بعضياتنا ان شاء الله. ان شاء الله ماشي كيقولوا نتوما تشوفوا ماركينا الطوموبيل دابا هو هذه البلايص غنصوركم وغتشوفوها واش غتعجبكم. قولوا لنا في الكومونتاريات واش واعره ولا لا. المهم هي كتبان واعره الصراحه، الطبيعه والبحر.
وش العشرين جبرتونا وصلنا دابا في بلايا الدنيا واعرة الصراحة شي حاجة واعرة. المهم البحر الجبل الطبيعة مورا حاجة واعرة الصراحة. نتمنى يعجبكم الفيديو ودعمونا بلايك. دابا غنمشيو نعملو شي عاود زيارة ولا مرة كي تنسالي الاسماء ديالو. واش العشرين لاباس عليكم مزيانين؟ جبرتونا سالينا التبحيره وطالعين. سمحوا لنا مقدرناش نصور لكم في البحر، راه اش غنقول لكم كيمشيو حزوطين كيمشيو رشيد ممنوعات كيمشيو مع الممنوعات. ما تقدرش واخا ما عند الدنيا عندها صور الحق ما تقدرش. عندنا العائله كي تشوفوا الفيديو هذا نص كبير بلا حوايج. المهم ما تقدرش تصور. المهم انا صورتكم بلايا كيفاش النيه وهيداكم ما قيمه تساريناهاش كامله. المهم حنا مشينا عين بلايا صراحه بلايا ديالها واعره بزاف. واخا ما عندهم شي فندق هنايا غروقه ما كايناش. المهم كضرب واحد مسافه على رجل حتى كيعمر البحر عاد كيبدا شويه غيتفرج غروق. المهم من هنايا اللي مورايا هنايا هادي واحد الغابه كبيره باركي كبير وتسارى فيه الطبيعه. وهذا اللي مورايا تا هو فحالو، ولكن هذاك فيه عنده تما واحد الديكور واعره كامل الشوايات في الزنقه الا بغيتي تجيب الماكله ديالك شوي ولا شي حاجه. حنا دابا جبرتونا طالعين الباركي، ماشي باركينا من فوقي. رشيد ها هو هنايا رشيد مسهط جبرتونا طالعين كنستناو واحد السيد. السي رشيد شنو تقول لهم اخي رشيد؟ السلام عليكم، تحية للناس ديال تطوان والناس طنجة والمغرب كامل. مرحبا بكم لبليسيا. السي سعيد غير الحومه ديالك ولاد الحومة مشينا قلبتين حينا ما نقولوا طلعوا بغاو يطلعوا الخوافة تجروا على راسكم. بصح كما كيقول لكم المغرب ما بقى فيه مين جا صاحبي اش عندكم؟ انا الدنيا واعره الصراحه. تحية للناس جبل درسة ولاد الحومة ديالي العسري وغميرو. فيفا الدراري. جبرتونا دابا سالينا لبسنا علينا طلعنا من البحر. باقي ما وصلناش للدار صراحه، باقيين في الزنقه. مشيت للفاميليا ديك صاحبي هما دخلوا هنايا دابا تشوفوا ايروسكي دخلوا هنايا يتسافروا. جبرتيني خرجت من الدار كي نشوف الدنيا صراحه واعره. المهم انا اللي مزيانه هي الطبيعه.
كتشوف بحر والطبيعة ومدينة، فهمتي؟ كلشي مع بعضيتو، تشوفهم مورايا كلشي هايدا. كيما كتمشي كتجبر الخضورة، هادشي الصراحة شي حاجة واعرة هنايا. المهم نوصلو المدينة فين ساكنين ونوريكم ديك الساعة فين حنايا. يالله تهلاو لي فراسكم. هانتوما الخوت، هادي في الطريق كنا ماشيين للدار، كنا غادي نوقفو نعملو ميريندا هنايا، نمشيو على البحر. فيه واحد الديكور واعر بزاف تا هو هنايا بلايا كيوقفو فيها، ولكن كاين لتحت هادو الدراري اللي هنايا، كاين هنايا شي حاجة واعرة بزاف. هانتوما الخوت، هاد البحر هدايا كيجيوني الناس اللي كيعجبوني ناكل التزلج على الماء. هاهو هنايا دابا عاد كيكون البحر هذا كيعمر فيه المواج، ماشي بحال البحر اللي كنا حنا فيه ما فيهش الماء. هما كيجيو هنايا كيعملو ديك التزحلق على الماء، هما اللي كنا تشوفوهم في الماء انا نصورهم. المهم شي حاجة واعرة الصراحة، عامل الندم فيه.
تيشرين، جبرتونا ارتحنا شويه من الميريندا. المهم واحد المطاع اخر هدايا دابا جبرتونا ان شاء الله غادي نمشيو بحالنا بويبلو في ساكنين الغوردا ولا الغوردو ما عرفتش اسمه. رشيد اللي سمعنا يبقى تعصب يقول لي شحال تينا انايا ما حفظت كده حفظو. المهم دابا جبرتونا ماشيين نمشيو ان شاء الله نشبرو الطلوع نكملو الطريق ماشي بعيد بزاف دابا شويه غنوصلو لكم باقا قايله كنظن. يلا الخوت نشوفكم بخير وعلى خير ان شاء الله. واش الخوت لاباس عليكم مزيانين بخير وعلى خير. جبرتونا دابا وصلنا الغوردون ما كتبغيش تخرج لي عيب هاد الله دوك ميتهرس وما نقولهاش معاوطه. المهم جبرتونا دابا وصلنا ان شاء الله نزلنا دابا عاد. المهم دابا حنا في الحومه. المهم واحد النهار واعر دوزنا الصراحه تحمرنا الا تحمرنا. ايوا شكرا بزاف على الدعم ديالكم وكنتمنى نشوفكم بخير وعلى خير وتهلاو لي فراسكم فلوق جديد ان شاء الله. باي باي الدراري.